البارحة طلعت وحده شاعره تقول لك اني بس دقيقتين بس خليها. الشاعره تقول لك الاعلان مالتي اذا اسوي اعلان عن معرض سيارة اخذ سيارة، مثلا اذا سويتي اعلان عن G Class يعطوا السيارة ب 800 مليون اسوي ايه. هاي اذا سوت المنتخب ايش تاخذ؟ والله ما تاخذين يونيو. لا، واذا تقول لك اروح لابو المجوهرات اسوي اعلان اخذ الماس، عقد الماس، هو الالماس بيش؟ ايه. هاي تصير عندنا مناسبات امنية عسكرية. إيه؟ هاي اذا سوت الى وزارة امنية شاطر. الشاعره كبيرة، الشاعره الكبيرة هاي بشعرها هزت العالم كله، تقول لك اذا اروح للمعرض اخذ سيارة، اروح اسوي لي ما شقه. إيه؟ زين، هاي اذا سوت اعلان لمجلس النواب ايش تاخذ؟ تاخذين عيني يا الشاعره. وصلنا الى الختام، انتظرونا في حلقة جديدة ولا تخلوها تسوي اعلانات.